السلام عليكم متتبعاتي ومتتبعين ديالي، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الوصفه اللي هي سهله، غير ديال العسل الحاره. بالنسبه فهاد الوقت هذا اللي كاين البرد كلشي تيتشكى من السعال والرواح وداكشي، ولكن هاد الوصفه هذه سهله وزوينه بزاف، فعاله بالنسبه للثعلب اللي تيبقى بنادم يسعل حتى كيضر صدرو. وهذه الوصفه هذه ديال هذا العسل هذا كيف ما كتشوفوا معايا، هذا عسل الحر ديال الدغموس. هذا عندي هذه القرعه يعني قديمه وفيها هاد العشوب هذا كيف ما كتشوفوا معايا كنت شريته مع هاد العسل هذا. هو شويه كيبان مر وداكشي هذا كيجي شويه زعما مر، تيبان لكم هاد الشيء اللي هنايا راه غير ديال هذا. منين تيتخلط معاه تحرق لي على يدي، منين تيتخلط معاه هنا، ملي كيتخلط معاه كيعطي ديك الكحوليه وكيجي مر. انا نوريكم كيفاش كنديرو، يعني ساهل. كناخذوا معلقه ديال العسل كنديروه في الماء سخون، راه زوين كيجي غزال. وبغيت نشارك معكم هذه الوصفه هذه بالنسبه لي دابا كلشي كيتشكى دابا كلشي كيتشكى من هاد النزله هذه اللي حنا فيها. شفتوا كما كتشوفوا معايا ندير الماء سخون، ماشي بزاف ولكن شويه. هاد سميتها راه ديجا عندي هنايا في هاد العسل هذا كيف ما كتشوفوا معايا. غادي ناخذ معلقه، ما غادي نعمرهاش بزاف حقاش فيه هذاك سميتو مجهد. ندير شويه بحال ما هكا وغنديروه في الماء سخون ونشربو في الليل وحتى في الصباح بكري على الريق. وفي الليل فاش نبغي نعس ما نشرب من موراه لا ما لا والو، عادي نشرب غير هذا ونعس. زوين للصدر، كيسخن الصدر وما كيخليش ديك السعله اللي كتبقاي تسعلي كتحسي بالصدر ديالك مجروح.